اكو سر صغير يخلي بعض الاعراس تظل بالبال، مو لان القاعة اكبر ولا لان الديكور اكثر، بس لانه اهل المناسبة يحسون من اول لحظة انهم مرتاحين. وبقاعه عروس البحر هذا الاحساس ما يجي صدفة، يجي من تفاصيل مدروسة تخليكم تستمتعون بالليله بدون ما تنشغلون بيها. وعندنا كادر نسائي يضيف خصوصية وراحة للعوائل، وتصوير يوثق اللحظات الحلوة حتى ذكرياتكم تبقى مثل ما تمنيتوها. هاي بس ثلاث خدمات من أصل 20 خدمة إضافية حتى تحسون إنه كل شيء ماشي صح وبدون تعب. إذا عددكم من 50 لل 300 شخص، فقاعة عروس البحر ترحب بكم. عنواننا هو بغداد، شارع فلسطين، بالقرب من تقاطع النخلة، عمارة ماركت إيجور، الطابق الثاني. عروس البحر ترحب بكم.